مالك سيدتي. في الفقرة رحبوا بصديقة البرنامج مريكا. أهلا وسهلا بك. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. معك مريكا من تزنيت. مرحبا بك مريكا، شحالك؟ لاباس. تحياتي ليك والطاقم وجميع المستمعين. هي أهلا وسهلا بك. وما ننساش تعازينا الحارة لأهل ضحايا فجعة طنطن، الله يرحمهم ويجعلهم الشهداء. آمين. والله يشفي الجرحى. اللهم آمين. اللهم ألهم ذويهم الصبر والسلوان. عندي وصفات خاصة بالجميل. نبداو. عندي واحد الوصفة فعالة لتشقق القدمين. كندهنهم مليان بالبودرة ديال الأطفال مخلطة مع شوية ديال الزيت البلدية. بودرة الأطفال وزيت بلدي. عندنا لتقوية الأظافر كنحكوهم يوميا بالقشرة ديال الليمون المر اللي كنسميوه بالزنبوعة واللورنج. قشور الليمون. المر. نعم. عندنا لطبيب الأسنان كنحكوهم بالسلمية مطحونة مخلطة مع الملح. سلمية مع الملح ينحكو بها الأسنان يبيضوا الأسنان. يكونوا مطحونين. بالنسبة اللي عنده القشرة بزاف في الراس كناخذوا اليزير وكنصبوا عليه ما طايب وكنخليوه يباس، ومن بعد كنصفيوه وكنزيدوا عليه قطرات من الحامض وكنشلو به الشعر في التشليله الاخرى. وكندلكو الفروة ديال الراس مزيان. راه ملي كنداوموا على هذا سميتو راه ما بقاش تكون عندنا القشره. واضح. اي بالنسبه لتشقق الشفتين كندهنوهم بزيت النعناع ولا زيت اللوز. وقت ما بغينا نعسو. نعم. هي اختي هادشي اللي وجدت. نعم. اذا نعلوهم الاخوات باش يستفادوا منهم. قلتينا بداية لتشقق القدمين نخلطوا بودرة الأطفال وزيت زيت العود أو زيت بلدية. بالنسبة لتقوية الأظافر قلتي فينا نحكوا الأظافر بقشور الزنبوع أو الليمون معروف. والتبييض الأسنان قلتينا السالمية مع الملح نحكوا بهم الأسنان. بالنسبة للناس اللي عانوا من قشور الرأس قشرة الرأس قلتينا نقبضوا اليزير. تنقبضوا اليزير ونخويو على تنخويو عليه الماء طايب تاع القنبله. نعم. وتنخليوه يبات. ومن بعد كناخذوا هذاك الماء كنصفيوه وكنزيدوا عليه قطرات من الحامض. وكنشلو به الشعر. وقت ما غسلنا الشعر كنشلوه هو التشليله الاخرى. وكنحاولوا ندلكوا ديك الفروه ديال الراس مزيان. ملي كندوموا على هذا سميتو راه صافي كتمشي لينا القشره. نعم. بالنسبه لتشقق الشفتين كندهنوهم بزيت النعناع ولا زيت اللوز وقت ما بينا نعسو. زيت اللوز او النعناع. ما شاء الله عليك مريكا، شاكرينك على مشاركتك اليوم معنا. بارك الله فيك اختي. تحياتي لاصحاب العين. مشكوره. يا اهلا وسهلا بك. شكرا. مرحبا وسهلا. إذا إلى هنا مستمعينا الكرام لم يبقى لنا